toi. On va continuer notre explication pour unité 1 à titre de une balade. Tu vas faire ta dédi, inshallah, on va faire شرح الوحدة الأولى. عندنا النهاردة عندنا le passé composé, الماضي المركب. سبق وتكلمنا عنه. يعني ايه passé composé؟ هو زمن بيعبر عن حدث وقع في الماضي, عشان كده بنسميه ماضي. وانتهى. مركب عشان من الفورماسيون بتاعه, من التكوين بتاعه, نعرف ان هو بيتكون من حاجتين مهمين. نبص مع بعض. حاجة l'utilisation, c'est un temps qui exprime une action ou passé. استخدامه ان هو زمن يعبر عن حدث وقع في الماضي. طب اعرفه منين؟ من الموكلي بتاعه. الموكلي كلمة الدالة. hier, avant hier, hier, امس, avant hier, قبل امس, dernier, dernier, الاخير والاخر والاخير, او الاخير والاخر والاخيرة. passé, الماضي, passé, الماضية. dernier كده في الانجليش زي last, و passé زي past. اوكي, عندنا example بنقول lundi dernier, الاثنين الاخير, la semaine dernière, الاسبوع الاخير, mardi passé, الثلاثة اللي فات, l'année passée, السنة اللي فاتت او الماضية. يبقى hier, avant hier, dernier, dernière, passé, passé, lundi dernier, la semaine dernière, mardi passé, l'année passée. كده عرفنا ليه بنسميه passé اللي هو الماضي المؤكد من كلمة الدالة بتاعته, وعرفنا ان هو بيعبر عن حدث وقع في الماضي وانتهى. طب composé الفورماسيون بتاعه بقى, ليه بيقولوا عليه composé مركب؟ نقول نشوف مع بعض. نقول la formation التكوين, يقول لك le passé composé se conjugue avec l'auxiliaire être ou avoir plus le participe passé. ان الماضي المركب يصرف مع الفعل المساعد être او avoir plus participe passé. يبقى هنا at و avoir يجوا كفعل مساعد, وبعد كده بنقعد بنحط جنبهم او نضع جنبهم ايه participe passé, التصريف الثالث للفعل او اسم المفعول. طيب at نفتكر مع بعض, je suis, tu es, il est, allez, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. verb avoir, j'ai, tu as, il, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. دول بيجوا بقى كأوكزالير, أوكزالير كفعل مساعد, بلس بقى كده بنحط بعديهم الإضافة إلى بارتيسيب باستي. طب إيه كل الأفعال بتاخد أتو أفوار ولا إيه الحكاية؟ il y a 14 verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être. في إيه 14 فعل يصرف مع المساعد être. هنا بقى هنفهم ان مش كل الافعال بتاخد ات, لا 14 فعل بس زائد الافعال الزو ضمرين تو لي فيرب برونومينو. طب نشوف الافعال اللي بتيجي مع الاوكزيليير ات. علي مونتي انتري, علي يذهب, مونتي يصعد, انتري يدخل, نات يولد, اريفي يصل, ريستي يزال, بارتير يرحل, فونير ياتي, descend ينزل, sortir يخرج, mourir يموت, tomber يقع, passer يمر. okay plus le tout les verbes pronominaux زائد الأفعال الزو ضمرين زي مين؟ عندنا se lever, se promener. الأفعال الزو ضمرين الـ verb commence par se أو s'apostrophe, se lever أو se promener أو s'appeler أو s'amuser. دي يجي معاها المساعد être. يبقى aller, venir, monter, descendre, entrer, sortir, naître, mourir, arriver, tomber, rester, passer, partir, plus les verbes pronominaux. وكمان عندنا verb retourner. retourner يعني يعود. La page suivante. participe passé, la formation du participe passé, يعني
ازاي بنحصل او تكوين التصريف التالت للفعل؟ ازاي بنكونه؟ قالك احنا بنكونه على حسب تكوين الافعال: دي فيرب دي برومي جروب، دوزيام جروب، توازيام جروب. فيرب دي برومي جروب اخرها او ار، بنعمل فيها ايه؟ بنحذف الار ونحط اكسون على الاو، زي مونجي نحذف الار وتبقى مونجي، اكسون تجي على الاو. طب دي فيرب دوزيام جروب اخرها اي ار، هنحذف الار ونسيب الاي. فينير يبقى فيني. دي فيرب دي تروازيام جروب دي فيرب ايريغولييه، دي فيرب ايريغولييه افعال غير منتظمه، بنحفظها زي ما هي، زي مين؟ بوار يشرب تبقى بو، متر يضع مي، دير دي يقول، فير يعمل او يفعل في، الي الي، لير لو، افوار او، naître né, descendre descendu, être été, pouvoir bu, يستطيع pouvoir يعني يستطيع بقى bu, recevoir reçu, يستقبل, écrire écrit, يكتب, prendre pris, prendre يأخذ أو يتناول ما الاسم المفعول بتاعها بري. venir venir، mourir mort، mourir يموت mort، ouvrir ouvrir. يبقى دي ازاي بنعمل formation du participe passé. عندنا ال verb pronomino، ازاي اصرف verb pronomino في ال passé composé؟ اول حاجة بنزل ال verb، بنزل ال sujet اللي هو ال je، عندنا ال je، وتاني حاجة أحاول مع السو مع الجو بتديها مو، جو مو سوي ليفي، جو مو سوي ليفي، يبقى إيه؟ أنا استيقظت أو نهضت، ليفي يعني استيقظ أو ينهض. طب إيه اللي حصل؟ أنا صرفت حولت السو مع الفاعل بتاعها، هنا الجو بقت مو. تاني حاجة بجيب فيرب أت مع الفاعل، هنا سوي. تالت حاجة بصرف الفيرب ليفي آخره أر أو أر، أحذف الأر وأحط أكسنت جو على الأو. Je me suis levé. طب vous êtes levé، هنا مع ال vous برضه بنفس الفكرة، السو بتدي لل vous، وصرفت الفيرب être مع ال vous êtes، être و levé حطيت معاها و وكمان حطينا معاها s. طب ايه حكاية ال s؟ نشوفه مع بعض. بيقولك le verbe qui se conjugue avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. يعني ايه؟ بيقولك الفعل اللي بيصرف مع المساعد être بيتبع في النوع والعدد الفاعل، بيتبع الفاعل فين؟ في النوع والعدد. mais le verbe est conjugué avec l'auxiliaire avoir، بس الفعل اللي بيتصرف مع avoir il ne s'accorde jamais، لا يتبعه ابدا. يبقى عندي الفعل اللي بيجي مع être بديله حاجة اسمها accord، التبعية. ازاي؟ ان الـ مفرد مذكر بحطلوش تبعية، بقول هو ذهب الى النادي بالامس. طب اقول قال، الال مفرد مؤنث بحط لها تبعية او، زي ما احنا بنقول في العربي هي ذهبت، يبقى ت هنا ده تبعية ليها، الى النادي بالامس، يبقى حطت ايه؟ او زيادة. طيب عندنا مين؟ عندنا مين تاني؟ عندنا النو والفو. النو والفو اغلبا بنحط لهم اس، زي ما احنا شايفين في الاكزامبل، نو سام بارتي ا باري لاني باسي، انت بارتير، بارتير من ضمن 14 فيرب بيجوا مع اكل، اعمل فيه ايه؟ احذف الار واحط واسيب الاي. طب وصرف ات معاه، يبقى نو سام بارتي وحطيت لها اس، رحلنا او رحلنا الى باريس السنه الماضيه، او ذهبنا الى باريس السنه الماضيه. طب elles sont parties، elles sont parties au Québec، هما ذهبوا الى كيبيك، كيبيك دي مدينة. ايه اللي حصل؟ ان الافيك اس، الالافيك اس خلت تبعية الاو اس، عندنا الالافيك اس تاخد تبعية اس، يبقى النو والفو والالافيك اس تاخد اس، الالافيك اس تاخد او اس. طيب نشوف توازن اكزامبل، elles ont aimé les pommes، elles ont aimé les pommes، ont aimé les pommes، يعني ايه؟ هنا عندي فيرب ايمي بمعنى يحب، مش من الكاتوز فيرب، يبقى خد المساعد افوار
طب جه مع ألافيك أس خد تبعية؟ لا elles ont aimé les pommes. هم حبوا التفاح. خلاص الجملة خلصت. يبقى اكو بتيجي مع الكاتوز فيرب اللي بيصرفوا مع ات. افوار ما بياخدوش اكو، ما بياخدوش تبعية. طب نشوف مع بعض. عمنا بيقولك اكريفي او باسي كومبوزي. اكريفي لو او باسي كومبوزي يعني اكتب في الماضي مؤكد. اول اكزامبل ليجيبت نقط لو باساج دو رفح. اذا اقول مصر فتحت معبر رفح اقولها ازاي؟ اقول هنا اوفرير مش من ضمن الكاتوجز فيرب مع يجو مع ات ياخد افوار. طب ليجيبت تساوي الضمير ايل ولا ال؟ ال هي ليجيبت. تمام هياخد مع افوار الى الى ا. اوفرير من كاتوز مش من كاتوز فيرب اتفقنا، بس هو فيرب ايريجولير بيبقى اوفير، يبقى ليجيبت ا اوفير لو باساج دو رفح. برافو. دوزيام اكزامبل هير الى فيك اس لي جاتو. عايزين دابا مونجي. مونجي من كاتوز فيرب؟ لا، يبقى هياخد مساعد افوار مع il avec s تبقى ان. ils ont mangé اخر او ار احذف الار واحط اكسنت اجو يبقى ils ont mangé. برافو. مارتي باسي il avec s les livres. الثلاث اللي فات هم قرأوا الكتب، يبقى lire مش من كاتوز فيرب يجي مع avoir. ils ont lire فيرب irrégulier مجموعة تالتة يبقى lu. يبقى برافو. ils ont lu les livres. 4 Lily et Sora d'Alexandrie. Lily et Sora d'Alexandrie venir. Venir يعني يأتي. venir من 14 verbe avec at. يبقى اعمل ايه؟ Lily et Sora يبقى كده elle avec s. elles sont venir verbe irrégulier يبقى venu. elles sont Lily et Sora sont venues d'Alexandrie. طب احط اكور؟ oui احط اكور عشان انا بك اس او اس. cinq je occupais avant hier. عايزة في partir. partir من 14 verbe يبقى هعمل ايه؟ اصرف مع ات. je suis partir احذف ال ا واسيب ال اي يبقى je suis parti au Québec avant hier. qu'est-ce que tu not hier soir faire. دول ماذا فعلت بالامس. طب tu تاخد tu مع verb faire. faire مش من ضمن 14 verb يبقى ياخد مساعد avoir. tu يا fait faire يبقى في عشان هو التوازيام جروب irregulier مجموعة تالتة شاذة غير منتظمة فيبقى في tu y as fait hier soir. برافو. سات avant hier je نقط à 7 heures. عايز اقول se lever. هنا عايز اقول قبل امس استيقظت الساعة 7. طب se lever verb pronominal بيجي مع être بياخد مساعد être. برافو. قلنا أول حاجة السو هتتحول مع الفعل بتاعها تبقى مو، تبقى مو. je me suis سواء فيرب أتر مع je يبقى suis. levé أحسب بالأر وحط أكسون على الأو يبقى vont dire je me suis levé à 7 heures. برافو. اختار الإجابة الصحيحة. hier Je à la plage. قول hier ذهبت إلى الشاطئ. في suis allé. vais aller. هنا hier يبقى عندك إيه؟ عندك ال passé composé بتوضح لنا إحنا في passé composé. يبقى هختار إيه؟ يبقى être أو avoir زائد participe passé. يبقى je suis allé. je suis allé. برافو. مونا دو جو افيك سا فامي هير. شربت عصير مع عائلتها بالامس. ابو بوا بوا يبقى انا قلت امس يبقى انا باسي كومبوزي بايز اتر افور زائد باتيسيب باسي.
يبقى برافو ابي ابي. ثلاثة، le semestre dernier j'ai beaucoup de problèmes. Et j'ai, تبقى ايه بس، ولا في افوار في افوار، ولا اي اي او. هنا لو سمستر ديرني عندي ديرني، عندي لو باسي كومبوزي ممكن تدل على باسي كومبوزي، انا عايزه بقى ابقى تو افوار زائد بارتيسيب باسي، يبقى اي اي او. برافو، عشان هنا مساعد افوار هياخد مع هي فيرب افوار ياخد مع مساعد افوار، يبقى اي او. Avant hier, il n'a du coca. قبل أمس هو تناول كوكا كولا. Prend a pris. يبقى avant hier, passé composé. يبقى a pris. Bravo. Le père de Lisa depuis 2 ans. هنا بقول بابا ليزا توفى أو مات منذ سنتين. يبقى خلاص كده أنا حاجة في الماضي وانتهت. عايزة أتو أفوا بلوس باتيسي باستي فين؟ طيب لو بير دو ليزا يساوي إيه؟ يساوي إيل، يبقى إي مير إيلي مير. ميرسي توازن بباتوار إي أوفوار.